السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى الف خير. البنات ما تنسونيش من اللايكات وبارطاجيو الدريات. هادشي راه ماشي تلهي، وهادشي دابا بنادم ساكت كيسحب راسو صافي، لا خدا الفلوس ولا انه خايف من كيهدوه ولا شنو هو، صافي راه صافي نسكت وصحتي وصافي. ولكن راه كاين ناس اخرين غيتقدموا في طريقكم. وحده خارجه داك والبارح واقيلا على سامية. سامية راه شحال من يوم وهي غابره على يوتيوب. عمركم شفتوا سامية غابره على يوتيوب بحال هاد الايام نهائيا؟ واخا تشد راجلها وداكشي كانت كتحط يوميا، بسبب هاد المشكل غبرات باش ما تبانش حالتها الصحية كيفاش دايرة. حالتها الصحية راه لا اله الا الله، راه باينة. وقالتها حتى ساره امي السعديه، واخا خرجت كذبتها وداك الشيء، ولكن اختي راه الحالة باينة لك على وجهك، باينة في فيديوهاتك، باينة والديك قالوا لك ما تمشي، ما عندك فين تمشي، ما تمشي لا لطنجه لا فين، زعما تبركي هنايا لحقاش انت مريضه. وتياكدوا تيقولوا انك انت مريضه، وفيديو درتي انك كتاكلي في الناموسيه، جايبه طبسيلك لعند الناموسيه، يعني انتيا مريضه. شهرزاد خارجه كتكابر حتى هيايا البارح ولا ما عرفت شنو، كدير فيديوهات كتقول لهم قولوا لي شحال نقصت، العملية ناجحة، العملية ناجحة. اختي منين فمك اختي؟ البارح ما قديتيش تحلي مع داك الفيديو، هذه كنهضر على السنان اللي ركب لك، ما قد كانت على مزوينة هذيك شهرزاد، ديك الضحيكه ديالها وداك الشيء، واخا سنة كان عندها سنة شوية دافعين ولكن كانوا زوينين. عرفتي دابا راه مصيبة كحلة، راه هنا راه ساده فمها، راه ما قدتش تحلو في داك الفيديو ديال البارح. هكا قولوا لي شحال نقصت. ايوا كاين اللي تيقول لها 10 كيلو، كاين اللي كيقول لها ما نقصتي والو، كاين اللي كيقول لها نقصتي 25 كيلو. قالت لك نقصت 25 كيلو. اختي هنا راه لا مشيتي نعستي في داك السبيطار اللي قالوا اللي نعستي فيه 10 ايام، راه كتنقصي حتى 40 كيلو. كلكم كتنزفوا، كلكم مشيتوا الله يستر صحاح. سامية مشات تدخل في حيط تريبو شو كي راجعه، وحابسكم حبسكم انكم تمشيو تعزيو العزو عباد الله، العزو حبسكم عليه. ها نخلي انا واحد بحال هذا كيتحكم فيا يمشي نعزي، حق حبسني راجلي ما خلانيش نعزي. من امتى عاتق كيحبسك على شي حاجة؟ من امتى؟ ها وحبسها هي والتريكه ديالها، هي وخواتاتها وكلشي. خواتاتها راه قالوا مشاو، ما مشاو ما حتى شي حاجة، صوروا غير في الطريق، ما مشاوش تما. يكون مشاو تما غيديروا فيديوهات وغيفرقعوا المشاهدات، ولكن جاتهم اوامر عليا، اوامر عليا من عند من اسطنبول، من التامل ديال تركيا. فهمتوا؟ اللي دوا يرعف، اللي دوا يرعف، اللي مشى عزه يرعف، اللي دار collaboration مع شي واحد ما عجبوش الحال يرعف. عرفتوا واحد الفيديو حاطو على المرحومة سلمى، عرفتوا على هضره كي دايرة، والله تنحطو لكم واخا نتضرب بال signal. نوض ما تسعاش بديك المسخه اللي عندك، هذيك المسخه اللي عندك، ديك الغليظة، ديك البقرة. دابا انا ديال الموسخ هو مراته موسخين، موسخين بطيارتهم، بماكلتهم، بعمليتهم اللي تقامت عليهم 5 المليون. علاش؟ حيت السيدة البارح درت ليها ال shopping هي وولادها وولدها حيت يتيمة، ناض كيهضر عليا حيت علاش ما ترضيتش فيه، مصيفط ليا audio قال لي حنا كاع ما كبرتي بينا كيما كبرتي بهذيك. علاه انت مستواك بحال مستواها؟ توصل ليها نتايا، انت توصل لهاد السيدة لا في القهوة لا في التعامل لا في الضحكة لا في انت ديوتي، انت ديوتي كديت مراتك في ال social media وجيتي بغيتيني انا ندير فيك، نشري لك وندير لك. انت راجل عندك الكتاب، نوض ما تسعاش بديك المسخه اللي عندك، هذيك المسخه اللي عندك، ديك الغليظة، ديك البقرة اللي نقصات من 141 كيلو حتى ولات فيها 115 كيلو، ودابا جيت تقول العملية فاشلة. العملية فاشلة هي ملي كيكون فيك 141 كيلو كتبقى في 141 كيلو ولا كتموت، ماشي 141 كيلو ل 115 كيلو وباقي غادي تضعف. وعقلوا عليه، باقي غادي تضعف وباقي غادي تموت وغادي تمشي وغادي تكون لاباس. ولكن انا هذاك القران عاود، هذاك القران غيخرج فيك، وراه كيخرج فيك وراك ما حاسش. من نهار درتي ديك التوبة المزعومة، وجلستي كتفلى وكتضحك على الناس، غادي عندك السيدة مسكينه مريضه ما تحطش فيها ايدك، مريضه ما تحطش فيها ايدك. داكشي اللي خلاه لها راجلها كملتيه ليها نتايا. الراجل تا هو دخلنا عليكم بالله الدريات، واش وحده في الوزن ديال سلمى الله يرحمها، واش راجلها خاصو يركب على موطور؟ يركب على موطور يعني شنو هو؟ يعني موتي تقلبي ديري اللي عجبك، راه باينة غطيح، باينة مركبة على الموطور غطيحها، باغي تطيحها، باغي تطيحها باش تطلب بيها، باغي تطيحها عمدا عين بين. ماشية لعند الاخر دار فيها عملية اللي هذاك الطبيب اللي واش عنده شهادة ولا ما عندوش ولا الله اعلم، قال لك ما عمرو دار ديك العملية، جربها في من؟ غيجربها في بنت بلادو سلمى مسكينه الله يرحمها. شهرزاد البارح خارجه كتكابر، انا حقه انا هادي، وخارجه كتهضر كاتبه في سميتو ما على انستغرام، اويلي بنادم كيقول عليا انا مريضه، اويلي stage الوحش انا بخير. وما البنادم غيحط عليك هكا كيحط عليك راك حقه في السبيطار. شحال كان عزيز عليها مسكينه التصوير، شحال كان عزيز عليها داك التيك توك وزعما يعني وخدامه تبارك الله، ماشي ويلا راه غابره. سامية هي غابره، سامية راه كتموت على البزقه، كتسحب ليها ريال، كتموت على الفيديوهات يوميا فيديو، لا ملي خرج لا ملي كان داك راجلها معاها، لا ملي دخل الحبس، يوميا الفيديوهات ما حبستش الفيديوهات، ودابا مخبين. بالحق راه كلشي الناس هضروا وقنوات عالمية هضروا على ان هادشي ما لايقش، وما لايقش عند الدكاترة اللي باسمائهم مع اسمائهم، الله يجعل البركة. كتسمعها بالرضا وبن شقرون وبن جلون وبن ما عرفت شنو، وانتم غادي ليا عند تامل تاع الخلا متبعين الفابور. بغيت نعرف لا نتيا لا باطمه شهرزاد، لا سامية لا شهرزاد، عندكم الاشارات كديروا اشارات، نقولوا هذه ما عندهاش يوتيوب، انا ما عارفاش المدخول ديالها شحال، ولكن انتي اساميه انتي ما عندكش باش ديري. بنت ام السعديه ساره ام السعديه دارتها غير ب6 المليون، فيها تحاليل وفيها كل شيء. انتي الشهر انتي وراجلك في يوتيوب كتدخلوا اكثر من 6 المليون. ونخسر انا صحتي، نخسر عمري، نخسر حياتي على قبل باش هو ماشي كيشري مراجلك غير بليا، وانت مكبران في راسك. دابا حقا نشرب العصير باش نتقوت، سيري سيري لا عولت راه غتقوتي بالعصير. يلا واخا تفرعيه فوق من راسك. والسيدة تيقولوا لها والديها وما عندك فين تمشي، وما عندك فين تمشي، انت مريضه بركي معانا، ما عندك فين غتمشي. وشادين ليها ولادها، واخا ولادها شادين ولا قبل. شوفوا الدريات كتقولوا لي لا حقا راه سامية ما عرفتش شنو هو سلمى بوحدها، سلمى تغيير مسار. سامية كانت فأر تجارب ديال هذاك الطبيب اللي عند اولا ما عرفتش شنو هو، كيبريكولي كزار ولا ما عرفتش شنو، عند طالوني. فهمتوا؟ ما تقارنوش هادي بهادي. يسرا ستيل قال لك متبعة عند الطبيب، يعني شوية ماشي بحال هادو. هادو تنهضر على سامية. يسرا ستيل هذا راه مشاو عندهم مجموعة بركة كيكزر. يسرا ستيل واقيلا حيت مشات عندهم بوحدها ولا شنو هو، دار معاه شوية الخاطر. وشوفوا وراه باقي مازال بلاتي تسناو، راه الاخرى عاطيه لك المناضه وعاطيه لك هي الفريت وعاطيه الطاكوسات وداكشي. انا ما فهمتش، واحد باغي ياكل الطاكوس وباغي ياكل على الفريت، وعلاش وباغي ياكل السكفكف؟ علاش غادي دير التكميم؟ علاش؟ دير واحد الريجيم تبعو، سير عند الطبيب، تغدي التغذية وال sport يا لاله. وديك الساعة واحد النهير ناخذو يحدوا ليا الطبيب ناكل فيه اللي بغيت. بنادم غادي مدير التكميم ومتكي على الماكلة ديال الزنقة حيت ما عندوش القزيبه على شي برك ويدير داك الغدا، مقابل على الفيديوهات ويوميا وعاطي الشحط، وعاطي الشحط حتى لصحته. ملي عماكم الله وبغيتو ديروا التكميم، ايوا على الاقل الاطباء ديال المغرب، نتوما باغيين الفابور. وما فهمتش انا بنادم فلوسو باغي الفابور، وخليو بعدا عاد الدريوش اللي بحال سلمى مسكينه. كان داكشي اللي كيجيها كيمشي على راجلها مسكينه، الله يرحمها والله يوسع عليها. ضحية ديال راجلها قبل ما تكون ضحية ديال طالوني. راجلها هو اللي خلاها ضحية ديال داك التامل. غتقولوا لي حقا ما مشات عنده ما كانتش كتمشى، وانا مالي علاش غنبدا انا في وحده ما كتمشاش؟ وسير اختي تتمشي وجي مرحبا بك. كون كان هو فعلا عنده المصداقية او النزاهة، ها غرام ديال الانسانية. جايب السيدة عنده قال لك حقا كون كانت العملية ما نجحاش ما غتنقصش غتموت. ها هي ماتت، ها هي ماتت. اش خلاها؟ ها انت هضرتي على حق الموت، ها هي ماتت الله يرحمها مسكينه. واحد الفيديو ولد الحرام ديرو ديال امها تتعتذر منه، والفيديو قديم ملي كان صيفط لهم الفلوس وسكتوا وخرجت اعتذرات. يلا حاطو دابا قال الحقه شكرا حيتاش شكرا غتشكرك نتايا، وهي اصلا امها وبنتها ماتت، كيفاش غتشكرك وانت قتلتي ليها بنتها؟ لا الاسباب ديالها ماشي انا هو السبب ديالها. السبب شكون اللي باقي غيحط عنده سميتو غيمشي وغيتيق فيه وغيمشي عنده يدير فيه ولا بغى يدير فيه ما بغى. هاكا خويا تعالى زيد دير فيا ما بغيتي. اويلي اويلي. وشهرزاد وساميه بركة ما تكذبوا على المتتبعات. واش باغيين تقدموا اصلا؟ واخا شي بعدا اصلا سامية اللي شافها ما غيتبعهاش، واخا يكون باغي يدير التكميم، واخا ما عرفتش شنو غيشوف، بحال هكا غيشوف مسكينه حالتها حاله. الا ما بقاتش كدير الفلتر ما غيتبع حتى شي واحد. راه مسكينه كي ولات. الاخرى حتى هي الله يستر الله يستر الله يستر والله يحفظهم لوليداتهم. هادشي اللي غنقول انا وحق الله. وما تبقاوش ساكتين، راه الساكت عن الحق شيطان اخرس، الساكت عن الحق شيطان اخرس. كتقدموا الدريات، واللي بغات تضعف تمشي على الطبيب ديال التغذية وندير ال sport ونضعف وتبقى فورمتي مقاده، ماشي نريب نولي كلي مهرهره. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. نهاركم مبروك والسلام عليكم. شكرا لكم بزاف بزاف، تهلاو في روسكم. السلام عليكم.